السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. المهم البنات، اليوم جيتكم بروتين من روتيناتي اليوميه اللي كنتو طلبتوه مني. المهم البنات، كنشكركم بزاف حيت سولتو فيا. غبرت عليكم وسولتو عليا. المهم هاني رجعت لكم. المهم كنبدا صباحي. نغسل وجهي هو الاول بهاد لابروس. هاد البروس البنات راهم متواجدين دابا في الاسواق. هنايا جيت نوريكم. راه البنات حتى هما كل واحد عنده ديالو، حيتاش عنده بغوص ديالو على حسب كل واحد البشره ديالو. تنغسل وجهي البنات بهاد الصابون ديال فارماسي. صراحه الصابون البنات زوين، جربوه ما غاديش تندموا عليه. صافي تنبروسي سناني بسانسوداين، بمعجون سانسوداين صافي، وكندوز ناخذ الفطور ديالي. المهم بغيت نصبغ البنات واحد الحيط عندي تكرفس، بغيت ندير ليه روتوش. بقاو معايا تتشوفوا كيفاش غادي نبهدل باباه. كنا خليته كيف ما كان، انا اللي غنتكرفس عليه دابا، ماشي كان مكرفس. زدت كملت عليه. المهم معليش، تنجيب شي صباغ اللي عاود يقادو. صافي هكا كنغسل وجهي وندوز ناخذ الفطور ديالي. وبقاو معايا تشوفوا كاع شنو غادي ندير اليوم. مهم البنات، انا يلا اول مره غادي نجرب نمونطي الفيديو ونركب ليه الصوت، حيت ما عمرني جربته. والصراحه سخسخني من المزيان. كنتمنى يكون هذا هو الفيديو الاخر هذا هو زعما هذه التجربه الاخرى. نجرب اخر مره صافي، حيت عياني سخفني، ما بغاش ما والو، ما فهمتش ليه. المهم صبروا معايا. دابا زدت ناخذ الفطور ديالي. هنا كناخذ واحد الكاس ديال الماء، ما زعما ديتوكس، فيه هكا واحد طرونش ديال الحامض وطرونش ديال زنجبيل خضر طري. المهم قولي شدي يديك شي شويه الا باغا تنقصي من الوزن، ماشي جالسه على الماكله وتشربي الماء ديتوكس. راه غدا غادي تنقصي الوزن، ما كاينش. ما شديتيش يديك ما كاين والو. هنايا دزت ناخد خديت واحد الطريف ديال الخبز ديال القمح البنات، سخنته في لاباراي ديال بانيني. هنا راه تالفوا لي البريزات فينا واللي خدام اللي ما خدامش. وصافي ناخد هنا شويه ديال الجبن وبريريت ديال اتاي صغير. كيف ديما ملي كنكون بوحدي تناخد غير اتاي، غير هذاك البريريت ديال الصغير هو اللي تنعمر ديال اتاي، حيت غير انا بوحدي. هنا غنكب شويه ديال زيت الزيتون نفطر به. صافي هنايا غادي البريريت ديالي غادي نكب الرد. راني صابت لكم بريريت ديال اتاي مشبشب البنات، مشحر من داك الشيء رفيع. اجيو تفطروا معايا تونسوني. راني غير بوحدي كيف ديما، الصباح كنكون غير بوحدي، كنفطر بوحدي. السبت والحد اللي تنفطروا مجموعين، ودابا صافي ولينا كنفطروا مع الميمه. السبت والحد ولينا كنمشيو عند الميمه كندوزوه معاها نعمروا عليها. هنا راه صافي فطرت ودزت خديت هادوك البوطات ديال الصباغه البنات، بغيت نوريهم لكم. هما هي الصباغه سميتها جواهر. المهم دياموندا، كاين اللي كيسميها خيال، كاين اللي مسميها امواج. كل واحد كيفاش مسميها، كل شركه على حسب كل شركه كيفاش كتسميها. المهم في الاخر في الاخير راه كتكون النتيجه هي نفسها. ما كتختلفش، كتختلفوا غير الاسماء. المهم هاد الصباغه راها عندي واحد العام ونص وهي عندي باش صبغنا وشاطت ليا. والصباغ قال لي خليها احتفظي بها، راه ما كتخسرش. صافي خليتها انايا. قال لي غير سدي هذوك البوطات مزيان. هذاك اللون الاول اللي وريتكم راه قري، وهذا ما عرفتوش واش قري بارد ولا. المهم هو في الحيط تيبان بحال الابيض، والاخر راه قري. الاخر واخا تيبان لكم داك اللون ماشي قري غير ابيض، راه قري. هذاك ديال الشومبره ديالي. وهذا اللون هذا الاخر راه دايره في الصالون وفي السيجور وفي ديك لونطري دايره غير الفوق، حيت دايره انايا زليج. اما كون ما درتش هذاك الزليج الله اعلم كيفاش غادي تولي الدار، دغيا غتوسخ. هنا خديت هذاك الطالوش شريته باش زعما ندير به داك الرماج. الساعه القضيه ما صدقاتش. هانتوما غادي تشوفوا الحيط كرماجي والو. راه ما كنعرف نصبغ ما والو. لا الصراحه انا كنعرف نصبغ، ماشي ما كنعرفش، تنعرف شويه. ولكن هاد الصباغه راه ماشي هي صباغه عاديه، حيت ماشي غتصبغها بواحد الرولو ولا لا. هي راه كتحط هو الحيط كيتخدم مزيان وكيديروا فيه
ندويو تيحكوه وعاودو دريسيو الحيط مزيان حتى كيتقاد، عاد باش تيبداو يهزو هاد الصباغه بالكراطوار وتيلصقها في الحيط. ايوا انا داكشي اللي زعما بغيت ندير. ساعه ما صدقاتش. كاينين عندي هنا هاد ليطاج، بغيت ندرقهم زعما. كان عندي واحد الوليد هو اللي رش لي هنا واحد الرشاشه، ديك الرشاشه ديال المهم دايره بحال الشكل، اللون ديالها بحال الشكل ديال البيطادين، ما بغاش تحيد. واخا مسحتها عييت ما مسح ما بغاش تحيد. وهنا كاينين واحد ليطاج، البنات كانوا جراو لي السداري ديال الصالون وبقاو دوك ليطاج تما ما بغاوش يحيدوا. قلت زعما اجي نشوف، زعما نحاول معاها. ساعه لا ما صدقاتش القضيه، خاصني حتى نجيب شي معلم، شي صباغ هو اللي قاد ليا هذا الشيء. راه الحيط من الفوق حتى لتحت ما يمكنش غديري غير لتحت، خاصك ديري كامل. وهي هاد الصباغه البنات شوفوا التكستور ديالها عاقده، ماشي داك الصباغه اللي كتعرفوا كتهزيها راه ما كطيحش. شفتوها في البانتو كيفاش كتكون. صافي راني خدامه مضربه معاها، زعما نديرها في الحيط نشوفها كيفاش غادي تصدق. ساعه ما غاديش تصدق، ملي غادي راه ما جيها ما غاديش تصدق. واش كثرت من الصباغه ولا والله ما عرفتش. المهم بعدا كان عليا انا نحك الحيط هو الاول بعداك الكاغيط الحرش الصفر، عاد باش يمكن لي نبدا نحط صباغ. انا لا جيت معلم ما كيقلبش على ما باغيش يسخسخ راسو ديريكت حط صباغه. ايوا المهم هادشي اللي كاين. هو المشكل ديال هاد الصباغه شنو الديفو ديالها، هو ان ما كتمسحش. واحد على الاولى هي ماشي ما كتمسحش، غير المعلم الا دارها لك ما كتمسحش راه ما كتمسحش. فاش خديتها انا في الشركه قالوا لي غادي ديري لها الفيرني وكتمسح. هو المعلم قال لي في الاول غنديرو. المهم المعلمين من هنا كنقول لهم الله يهديكم، داكشي علاش ما كتطفروش حيتاش فيكم الغش. قال لي في الاول غندير لك الفيرني وشي شويه مني صوبها ما بغاش يدير الفيرني. قال لي لا ما غاديش تبقى تبان كيف ما هي، اودي غير دير داكشي اللي اتفقنا عليه في الاول. المهم معلمين عندنا هنا في المغرب لا اله الا الله، ضروري خاصك تجيب المعلم الاول ما يقادش لك الخدمه، وتجيب المعلم الثاني يا ترى يكمل داك الخدمه ديال الاول، وتقدر توصل حتى للثالث. انا راه حتى كنوصل حتى للثالث في شي معلمين والو. المهم من هنا كنقول لهم الله يهديكم وصافي. صافي دزت هنايا الحيط راه ما صدقش، مسحت باباه درت ليه واحد الدورشو فزكتو مسحتو مزيان حيدتها وجا مول الدار ما دا ما جاب. ولكن قال لي مات مال الحيط ولا داير بحال هكا، قلت ليه موسخ. صافي وجمعته طويت ما كاين والو. كاين دابا غير يشوف هذا الفيديو غادي يعرف. ايوا ما كاين باس، نتعلموا من الخطأ يتعلم الانسان. هنا جيت للدوش ندير ليه شويه ديال الخل الابيض البنات. الخل الابيض الصراحه زوين معقم وتيجي المهم هو معقم وكيحيد هذاك الكالكير اللي كيكون في الدوش اللي كيكون في لاصاش اعزكم الله. ورش عاوتاني هنا على لافابو وعلى روبيني، حتى الروبينيات كيحيد منهم داك الكالكير، حيت الكالكير مناش كيجي راه كيجي من الماء. كيحيد الكالكير مزيان. انا غادي غير نرقد هكا الدوش ولاصاش ونخليهم حتى نعاود نرجع ليهم نسد الدوش، حيت هاد الريحه ديال الخل الابيض كتخنق. هاد الا كديروا الخل الابيض كل نهار راه مزيان تيعقم. المهم هنا نصت هاد الشريفيه بنتي رابعه. انا عندي 3 البنات، هذه البنت الرابعه ديالي الله يخليها ليا مسكينه كتعاونني الله يرضي عليها. جيت نحيد المعينات حيت انا المعينات كنجمعهم كندير ديال الصباح كنبقى نحط فيها حتى الليل حتى كتعمر. الا عمرات قبل من الليل لا عمرات في العشيه تنخدمها. المهم الوقت اللي عمرات كنخدمها ضروري نخدمها، ما نخليش المعين يباتوا فيها هكاك مسخين. صافي راه ما دايراش فيها انا ما كانوش عندي المعين البنات بزاف، وتنحط فيها داكشي اللي غادي تغسل هي. ملي ما غاديش تغسل كندوزو بايديا. ضروري ما تغسلي بيدك، ما يمكنش تقولي عندي لافيسيل صافي ما بقيتش انا غنغسل بايدي، لا ضروري. كاينين شي معينات اللي ما تغسلهمش هي ماشي ما غتغسلهمش، هي غتغسلهم ولكن غتخسرهم. بحال دابا درتي الكوكوط اللي الومنيوم غتخسرها. اينوكس مزيانه ما دير لها والو، حاجه الاينوكس ما كتخسرهاش كتخرجها بالعكس تشعل. شفتوا البراد كيفاش داير والمغرف وهذوك المعالقات كيخرجوا كيشعلوا. كويسات والطبيصلات وداكشي كامل كتخرجوا كيبري. مهم كتنفع ملي ما كيكونوش البنات صراحه كتنفعني انا. كي كاينين البنات كي ما كاينينش كنستعملها، ولكن لما كانوش راه كتنفعني بواحد الطريقه. كنجمع فيها كلشي كنبقاش نعزل كندير فيها كلشي. وهذه مازال البنات غير الصغيره
غير ديال 10 ديال الاشخاص. انا ما عنديش ديال 13 ديال الاشخاص. علاش؟ على قبل البلاصه. شي مره غادي ندير لكم شي دويره هكايا في الكوزينه ديالي وفي المطبخ ديالي. ربما شي ناس ما يفهموش هذه كوزينه ديالي، حيتاش كيشوفونا حتى الدول الخليجيه. كيف قلت لكم الناس الخليجيين كيتبعونا ما عرفتش واش يفهموا هذا المصطلح. كاينين شي مصطلحات راه ما كيفهموهمش. مهم شي مره ندير لكم جوله في المطبخ ديالي وتشوفوا، حيتاش البلاصه ما كايناش، ماشي البلاصه ما كايناش. انا كنت بغيت واحد التيروارات يكونوا ما بين الفران. المهم كوزينتي انا كلها مخربقه، المطبخ ديالي كله مرون. يجي يكون عندي الصراحه الفلوس ومدار يبغي ليا، والله ما كرهت نعاودها كامله. هي كوزينه مزيانه كبيره زعما ما بيهاش، ماشي كبيره ولكن مزيانه، غير حتى حاجه ما محطوطه في بلاصتها، الفران ماشي في بلاصتو. مهم ما علينا، هذا موضوع اخر. ندوزو دابا نديرو الغدا. درت هنايا البنات شويه ديال الخضره مسلوقه، درت شويه ديال البطاطا وشويه ديال الجلبانه، و سلقت هنا شويه ديال لي بات. حيدتهم غادي نديرهم يتسقطروا وندير الخضيره هنايا تسلق. دايره اليوم شويه ديال السردين المقلي. ندوز نقي داك السريديلات البنات معاكم تشوفوا نيت الطريقه. ربما شي وحده في البنات ما تكونش كتعرف تنقي سرديل، بحال مثلا بناتي ما كيعرفوش ينقيو سرديل. مثلا مريم كتعرف، ماريتا وسلمى راه باقيين صغار يلاه كيتعلموا. انا كنحيد ليه القشره هنايا، غنحيد السرديل كامل القشره على باش ندوز نغسلو من داك القشره. باش غادي ندوز نحيد ليه الراس البنات والكرش ديالو. عاد ندوز نحيد ليه السنسول. كندير فيه مراحل، انا ما كنبغيش نبقى مرقداه في الماء، حيت الحوت الا رقدتي هاد السرديل في الماء، واي حوت ماشي غير السرديل، هو ماشي الدجاج اللي غادي ترقديه في الماء والخل، لا. ما تيبقاش زوين، تيفقد كلشي داك الفيتامينات اللي كاينين فيه. المهم هنا انا تنحيد ليه الراس والكرش ديالو. تنفضل انا نقيه البنات بالمقص، تتحيد لي داك الكرش من الجناب، واحد الشوك كيكون في الكرش ديالو. ما عرفتش شنو هما هذوك زعانف ولا ما عرفتش شنو هما زعانف، راه كاينين في الجنب. المهم تنحيد ليه كلشي داكشي. الكريشه وكلشي كيتحيد كيمشي مع المقص والراس وكلشي. انا هذه هي الطريقه ديال التنقيه ديالتي، وما كنعرفش انا نحيد ليه السنسول من الراس. هذيك الطريقه ما كنعرفش ليها وما كتعجبنيش. اون بليس راه ما كتعجبنيش حيتاش ما عرفت. المهم كل واحد وفاش كيرتاح، وكل واحد وطريقته، وكل واحد واشنو تعلم النهار الاول راه تيبقى شادو. المهم هنا راه نقيته كامل. دابا غندوز نحيد ليه السنسول. تنحيد ليه السنسول هكا كامل ونحطو هنايا يتسقطر. المهم انا راه جبت معايا شي حوت اخر من غير هذا السردين، حيت عندي شي وليدات راه ما تاكلوش السردين، بحال غيتا وادم ما تاكلوش السردين نهائيا، الا لا كان كواري ياكلوه، اما لا كان مقلي ما كياكلوش، في الفران ما كياكلوش، في لاطا ما كياكلوش، مشوي ما تيبغيوش. تنديرو كواري تياكلو، تيستافدوا منه بعدا مره تنديرو كواري تيبغيوه. صافي جبت لهم شويه ديال الحوت ابيض نقليه ليهم حتى هما. وهذا غادي هاد السردين غنقيه هنايا وغادي ندوز نصاوب ليه واحد الشرموله. وعاوده البنات في الشرموله راه كاين اللي ما تيبغيش ليا فيه الشرموله، كاين اللي تيبغي لي غير الكمون والملحه، داك الربيع ما تيبغيوش. المهم نص ديالو غادي ندير ليه شرموله، والنص ديالو ما نديرش فيه الشرموله. وشويت واحد جوج ديال الفلفلات درتهم يتشواو. انا خدامه هنا وهكا وهكا. المهم البنات راه ما يمكنش نصور لكم كلشي الفيديو كيفاش كلشي روتين ديالي من الصباح. راه انا ملي كنفيق وانا في الكوزينه بزاف، انا في الكوزينه انا من النوع اللي كيبقى في الكوزينه بزاف. ما عرفتش هاد القاعده بغيت نحيدها وما لقيتش كي غندير. ما عرفتش ماني مع الكوزينه، الله يستر عندي الشقه كطرى فيه البركه. ملي كنفيق وانا في الكوزينه حتى لديك 12 هي القليله، 12 ونص بغيت غير نقص شي شويه من هذا التوقيت والو. المهم هنا دزت تنغسل داك الحوت اللي قلت لكم خديت سميتو ميرو هذا ولا باطاش، كل واحد واش كيسميه. صافي قلت لكم كنت مجمعه معكم على الكوزينه. انا قلت لكم الاغلبيه ديال الشقه صالون عندي راه ما تيترونش بزاف، مره اللي كيترون سيجور حتى هو ما تيبركوش فيه بزاف. سبق لي وقلتها لكم في واحد الفيديو. وصافي البيوت ديالهم راه كل واحد بيتي راه تنجمعوا بيتهم راه تيجمعوه. هنا كي قلت لكم راه دزت شويه واحد جوج فلفلات. غادي نقيهم وما غاديش نغسلهم البنات، ما تنغسلهمش
حيت الا غسلتيهم تتمشي داك العصاره وداك الحلاوه اللي كتكون في الفلفله تتبسال. قطعت هنايا مطيشات، درت غير 2 مطيشات في لادا البنات، ما كنبغيش نكثر بزاف داكشي ديال لي صوص وديال الشلايط، على حد داكشي كل حاجه منها شي شويه على قد داكشي اللي غادي ياكلو. تقطع ديال المطيشه كيفاش دير، تنحيد داك النباته اللي كاينه الوسط صافي. وغادي نقطع بصيله البنات والفلفله ديالتي مربعات حتى هي صغار، ونخلط الشليضه ديالتي وندير فيها العطريه. وبقاو معايا حتى تشوفوا الفيديو كامل. حمراء كانت عندي، ودرت هنايا شويه ديال المايونيز وشويه ديال الثوم، وغادي نزيد لها شويه ديال الملحه. واخا الخضره ديالتي راه سلقتها بالملحه، غادي نزيد فيها شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال العصير ديال الحامض اللي سبقت ليا وقلت لكم. نخلط الكل ونخليه على جنب باش منين نجي البنات نقلي الحوت ديالي تكون عندي الشلايض هكا واجدين، يكونوا البنات دخلوا تيبداو يحطوا معايا في الطبله، وما تيحطوا في الطبيصلات وتيحطوا في الطبله حيت راه كبروا تبارك الله تيعاونوني. المهم هنايا دزت نصاوب الشرموله ديال الحوت اللي فيها قزبر ومعدنوس مقطعين رقاق، وعصرت هنا واحد 2 ديال الثومات، وزدت عليهم شويه ديال الكمون، شويه ديال الملح، وشويه ديال الابزار، وشويه ديال التحميره، وغنزيد عليهم واحد العصيره ديال الحامض. صافي وغادي ندوز نعمر البنات السرديل ديالي. انا ما غاديش نعمر السرديل كامل، النص ديالو غادي نعمرو والنص غادي نخليه قلت لكم، النص غادي ندير فيه غير الكمون والملح، كاين اللي ما تيبغيش ليه هاد الشرموله. على هكا البنات كيجي الصراحه هاد السرديل بنين، تيعجبني انا الصراحه. ما تيعجبنيش هذاك الغليظ هكا يكون معمر، تيعجبني هذا الرقيق هذا، تيجي فن البنات، و تيجي حتى هكا مقليب بالسنسول ديالو. تقدروا ديروه تجمعوه هكا في شي عويد، ديروا دوك العويدات ديال الشوا وتقليوهم، تيجي حتى هو مزيان. صافي هنا دزت تنفرد هاد السريديلات ديالي في الدقيق، وتنحيد لهم داك الزائد ديال الدقيق باش ما يطيحش لينا في الزيت، وغادي يدير لنا الدخان. صافي راه تنفند وتندير في المقله. غادي ندير واحد الفليفله حاره حتى تقلى، غنشرطها من الجنب البنات باش ما تفرقعش علينا.
راه تتفرقع الفلفله صافي. والحوت ديالي الاخر داك لاباطيش او الميرو درت ليه شويه ديال الملحه وغنقليه حتى هو. طريقه القليه راه كلشي كيعرفها صافي. وندوز نسربي الطابله ديالتي البنات. المهم هنايا راه حطيت شليضات ديالي وحطيت السرديل، عجلت السرديل اللي معمر والسرديل اللي ما معمرش. وهنا ديك الفليفله راه نقيتها وقطعتها الحاره وحطيت شويه ديال الهريسه وصافي. شلاضه ديال الخضره البنات وشليضه ديالتي العاديه المغربيه. وهنا كاين لاصوص. لاصوص راه فايت لي وحطيته في القناه ما كاينلاش نعاود نحطو. المهم هو هذا البنات. من هنا غادي نقول لكم البنات اللي مازال ما اشتركت في القناه ديالي تشترك، مرحبا به والف مرحبا. والبنات القدامات كنقول لهم الف مرحبا بكم والله يخليكم ليا. تبقاو ديما تدعموني وما تنسونيش بالتعاليق ديالكم والايجام. وخليتكم في امان الله والى اللقاء. الا ما صدقش غنمشي نعس. انا صافي غنمشي نعس.